بتحسي إنك كل ما تيجي تفتحي الكتاب لابنك تلاقيه بيتقلب يمين وشمال ويقولك هعملها بعدين، والمذاكرة تتحول لحرب وانتي مش عارفة تبدأي منين؟ الحقيقة الكسل في المذاكرة ليه سبب، ومش دايما ابنك بيعمل كده عناد. في 3 خطوات سريعة هتخلي وقت المذاكرة أهدى وأسرع وما فيهوش صراع. خليكي معايا للآخر عشان الخطوة الثالثة هي اللي هتغير كل حاجة. أول خطوة، جزئي وقت المذاكرة 20 دقيقة بس وبعدين استراحة صغيرة. تاني خطوة، ابدأي بالمادة أو الدرس اللي بيحبه أكتر عشان يدخل في المود. تالت خطوة، كافئيه بحاجة بسيطة بعد ما يخلص، حتى لو كلمة حلوة أو لعبة صغيرة. لما يلاقي المذاكرة مش مرهقة هيتشجع يكمل من نفسه. لو عايز أفكار أكتر تساعدك في تعليم ولادك، اشتركي في القناة واضغطي على الجرس. المذاكرة مش عقاب، المذاكرة مفتاح لفرص أكبر في حياته. لما تعمليها بأسلوب بسيط ومرح هتلاقي النتيجة مختلفة. لو الفيديو فادك أو حسيتي إنه بيحكي عنك، اعملي لايك وسيبلنا في الكومنت أكبر مشكلة بتقابلك في وقت المذاكرة، ويمكن نعملها فيديو مخصوص. وافتكري، خطوة صغيرة كل يوم أحسن من ضغط مرة واحدة.